اليوم غنحضر معكم الفطيره بعجين مورق، كتجي جد رائعة كتذوب في الفم. كنحتاجوا لينا عجين مورق، الثوم بودره، الحار، الفلفل حمراء وخضراء، القراع الجعده، ضمة بنة كنور، ورق الغار، البصله. كنعملو يتشحر بصله وكنزيدوا لا البصله محكوكه والقرعه محكوكه، شوية د الربيع، الفلفل مقطع طريفات طريفات، وليقامه كاملة. كنزيدوا ليقامه ديالنا كاملة مع شوية الزيت وكنقليوهم مزيان حتى كيذوبوا معنا وكيتصبحوا جاهزين. كنطلقوا العجين المورق ديالنا على هذا الشكل دائري، من بعد كنعمروا فيه ديك الحشوه وكنعملوا الجبن فوق منهم، ومن بعد كنجيبوا الطرف اخر وكنعملوه فوق الدائرة اخرى، وكنلويو بالصبع ديالنا وكندهنو بالبيض وكندخلوها للفران طيب من تحت ومن فوق. كتجي جد رائعة، كتذوب في الفم، صحية، جربوها.